سعداء بلقائكم في برنامج مع الحدث. نستضيف من خلاله سي عبد اللطيف البدوري، عضو المجلس الوطني للاتحاد الاشتراكي ومسؤول في التنسيق الاقليمي. سي عبد اللطيف، مرحبا بك. شكرا الاخ عبد الله، وشكرا للبرنامج، وشكرا المكان الجميل اللي احنا متواجدين فيه. سي عبد اللطيف، كيفاش كتمر الاستعدادات للمؤتمر الوطني للاتحاد الاشتراكي على مستوى اقليم جديد؟ تحيه. المهم في اطار استعداد المؤتمر الوطني للحزب اتخذت جميع الاجراءات، سواء الاجراءات حول مناقشه المقررات، المقرر التنظيمي او الورقه السياسيه او حتى المشروع الارضيه، كله تم في واحد الاستعداد للمناقشه اللي تمت على المستوى الاقليمي، واللي حضرته الاخت حنان عضوة المكتب السياسي، واللي كانت حاضره فيه واحد المجموعه ممثله ديال الفروع، لانه ضروري ناخذوا الاحترازات في هذا الظرف الوبائي. وكانت مناقشه صريحه، تدخلات سواء على المستوى التنظيمي، سواء على المستوى السياسي، سواء على المستوى الهيكله، كيفاش تنشوفوا احنا المجلس الوطني ديال الحزب، كيفاش تنشوفوا القياده، كيفاش تنشوفوا المقررات تتلائم مع الظروف الحاليه. وتم استحضار حتى واحد المعطى اللي هو اساسي، وهو الاستحقاقات الانتخابيه اللي كانت طاغيه شيئا ما في النقاش، وربطناها مع المعطيات العامه اللي كاينه، وكل شيء نوه بالاستعدادات اللي كاينه للمؤتمر، اللي هي من نابعه مما حققه الاقليم على مستوى النتائج الانتخابيه. تواجدوا في جميع الجماعات الترابيه بالاقليم، حضوره في تسيير واحد 3 الجماعات، حضوره في المكاتب ديال 7 الجماعات، تمثيلنا في المجلس الاقليمي، تمثيلنا على مستوى البرلمان. اذا هذا يشرف، وهذا ما جاش من فراغ، جا من اطار دينامي اللي شارك فيها الجميع، كل من موقعه، سواء وجميع الفروع بدون استثناء. في نظركم سي عبد اللطيف، ما هي الخطوات التنظيميه لانجاح المؤتمر الحزب على المستوى الوطني؟ انا قبل الاخ عبد الله، قبل ما نتكلم عن الاستعدادات الوطنيه، لابد ان نسجل وبكل فخر في كل محطه ديال المؤتمر ديال الاتحاد الاشتراكي، الا تيصبح هذا المؤتمر ماشي ملك الحزب، تيصبح ملك المغاربه، حيث ان الجميع تيتبعوا، الجميع تنتظر النتائج ديالو، الجميع يتدخل فيه، الجميع تيصبح واحد النقاش على السياسه وعلى حزب الاتحاد الاشتراكي، بحكم الحزب من الظهور ديالو هو مرتبط بالطبقات الشعبيه. اذا طبيعي غنكونوا المغرب او المغاربه تيحرصوا على حزب، وكل واحد من الموقع ديالو. تنشوفوا جميع القطاعات، سواء قطاع المحامين، التعليم العالي، قطاع التجار، الحزب متواجد في هذه الديناميه. والديناميه ماشي وليده اليوم، باش نكونوا واقعيين، هي وليده واحد التاريخ نضالي. الناس ادات الضرائب، الناس ضحات باش نكونوا حنا اليوم في هذا الموقع، باش ندافعوا على حزبنا بشكل قوي. سي عبد اللطيف، هناك ردود فعل عن تعديل قوانين الحزب، خاصه فيما يتعلق بولايه ثالثه للكاتب الاول. شنو رايكم في الموضوع سي عبد اللطيف؟ بصدق هذا الموضوع للاسف، وخصوصا ملي تاخذ واحد النقاش ما بين اطراف، تنقول ما بين اطراف واضحه، وتصبح هذاك المناضل المخلص لحزبه تصبح حتى هو تائب واحد الدوامه. ولكن الواقع الحالي اللي خص كلشي يعرفوا، نحن ننتمي الى الاتحاد الاشتراكي، نحن ننتمي لحزب الاتحاد الاشتراكي، لا ننتمي للاشخاص. الاشخاص تيعملوا تما داخل الاتحاد الاشتراكي، ولكن حنا خصوصا هذا رايي تنعبر عليه في المواقع ديالي، ما مشيت تنعبر عليه حتى في اللقاء الاخير. حنا ننتمي الى الاتحاد الاشتراكي، ولكن يجب ان نقول كلمه حق. يجب ان نقول كلمه حق. عشت تجربه المجلس الوطني، عشتها مع قياده حاضره، مع اخوان في المكتب السياسي حاضرين، مع مجموعه ديال الاخوان اللي برلمانيين اللي كنا حاضرين، وكنا دائما تناخذوا اين سيصل مصير حزبنا في هذه الوضعيه قبل الانتخابات، قبل محطه الاستحقاق الاخيره. وكان كل واحد منا تيقول انها محطه اما نكون او لا نكون.
ولكن فعلا بتضافر الجهود من هذاك المناضل اللي في القاعده الى ذاك المناضل المسؤول في المكسب، الى ذاك المناضل المسؤول في الاقليم، ذاك المناضل المسؤول في الجهه، الى القياده. كانت حركه، كان عمل، كان تواصل، وعطى النتيجه ديالو. اللي يعطى اننا من فريق كان تيتكون من 20 مقال الى 34، هادشي ما جاش من فراغ، هادشي جا من عمل. والقياده الحاليه، اعضاء المجلس الوطني، المسؤولين في الفروع، في الاقاليم، في الجهات، كلهم عملوا. اذا اليوم خص هاد الناس هما اللي خصهم يتفقوا ويقرروا فاش غادي يكون. ولكن جانب اخر لا ينبغي على كل من يتعارك الان، لا يجب ان ندخل في اطار التخوين. المناضلين ديالنا خصهم يبقاو مناضلين ديال حزب الاتحاد الاشتراكي، ولهم الحريه في الاختيار، وهما ما غادي يختاروا الا الانسان اللي كان معهم في الساحه، كان معهم في الواقع. لا يعقل على ان الانسان ما حاضرش ويجي اليوم يقول انا غادي زعما شويه، ولكن انا تنقول الاساس عندنا وهو جميع الاتحاديين غادي يقرروا في المؤتمر، وغادي يقرروا الناس اللي خدموا وعملوا. كما قلت الاخ عبد الله والاخ شعيب، اللي هما عاشوا معنا فترات قويه داخل مدينه أزمور، وكنا دائما ننتمي الى الاتحاد الاشتراكي. واليوم حنا عندنا اختيارنا للاخوان اللي عملوا، القياده اللي عملت، الانسان اللي كان حاضر يتجاوب في كل لحظه وحيد. وهذا هو اللي خصنا نهدفوا ليه. وحزبنا انا على يقين في ظل هذه الاستعدادات الافقيه والعموديه والطريقه باش غادي الحماس باش كاين، ما غادي يكون ان شاء الله الا نتائج ترضي لا المغاربه ولا المواطنين. شكرا سي الطيف على قبول الدعوه. الى اللقاء في برنامج اخر وضيف اخر. الى ذلك الحين، الى اللقاء.